الخير البنات، مرحبا بكم في مطبخ ام وسيم. اليوم جبت لكم روتين خفيف كما راكم تشوفوا. اليوم درنا لوبيا بيضاء بالكرشه، درنا كسره مبسه وقضينا شوية قضيان تاع الاسبوع كما جرات العادة. اول حاجة راح نبداو بوصفه اللوبيا البيضاء. هنايا نحتاجو كرشه اللي هي دواره، انايا نغليها في الماء والملح، نقطعها قطع ونكونجليها. لوبيا، توابل، ملح، فلفل اسود، هريسه، حبه بصل، طماطم مصبره وسنينه ثوم. كما قلت لكم الكرشه تاعي راهي منقيه. اللوبيا تاعي عندي لوبيا مرنخه بيتها في الماء تكون منفخه. نحط كل شيء هكذا ونبدا نقلي كل شيء في بعضه. هذه هي اللوبيا تاعي بعد ما رنختها ليلة كاملة. من بعد ما حنقل الكرشه تاعي نضيف عليها اللوبيا، نقلي كل شيء في بعضه كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة، ونجيب ماء سخون juste نغطيها، يعني ندير الكمية اللي نحتاجها تاع الماء نغلق عليها. هذه هي الوصفة تاع اللوبيا البيضاء تاعي بالكرشه. voilà هاو le plat واجد. هذا هو الطبق نتاعي بحب كربوط حار. ان شاء الله يعجبكم هذا الطبق، شهيتكم في الجنة البنات. يعني حنايا الجزائريين généralement منين يبرد الحال اول حاجة نطيبوها c'est bien لوبيا. نروحوا للوصفه الثانية تاعي. طبعا مع اللوبيا ما تنفع غير كسره، انا نحب كسره مبسه. عندي هنا دقيق سينوج، مغرف خميره، مغرف سكر، ندير شوي ملح ما دافي، نعجنها عجنه خفيفة. هنا نبسها بشوي زيت طبعا بهذه الطريقة. انا عجنتها في ال pétrin parce que هكا يعني ليه بسرعة. نجيب الطاجين تاعي نحطه في ال cuisinière. عندي هذاك الطاجين تيفال يطيب على الكيف. هاي لكم شوفوا كيفاش عجنت. نحطوها في كيس بلاستيكي ترتاح مده ونطيبوها بهذا الشكل، نتحصلوا على كسره ولا اروع مع اللوبيا نتاعنا. يعني 10 دقائق كنت موجده زوج خبزات بسرعة. voilà البنات هذا هو le menu تاعي تاع نهار اليوم، لوبيا بيضاء بالكرشه مع كسره رخسيس، يعني كسره مبسه. الخير البنات، مرحبا بكم عندي. اليوم درت جولة خفيفة في واحد la supérette، يعني اكتشفتها كي غير في عين سماره. البنات اللي سكنوا في قسنطينه صورت لكم بعض الحوايج وقضيت من عندها شوية. راح نعت لكم. حنا نروحو généralement على جال les promos اللي فيهم الحوايج تاع الدار، كيما هادي la promo هادي عرض خاص كيما راكم تشوفوا. هاد le pack ب 25 برك، فيه زوج عدس ووحده روز. هاوليكم زوج عدس وحده وزوج روز، زوج عدس وزوج روز، وفيه هذا ملح. هاد le pack 25 كيما راكم تشوفوا. هاوليكم ثاني هاد le pack تاع السكر، فيها سكر حرش 2 كيلو سكر حرش هكا، وكاين كيلو سكر des cubes. هذايا دوك نقول لكم السعر نتاعو ما شريتش. هذا السعر نتاعو je crois 18000 18000، يخرج le كيلو 6000. ايه هذا 18000. ثاني كامونبير هذا 22000. وهادو مشتريات تاع ديما. هاد la promo تاع هادي كاينه partout تاع les lingettes، هادو 3 21 21 في 3. هادو هذا تاني هادي كاين la promo تاعها 3 ب 5000. هذا savon pour mains، وهادو les couches و des serviettes normal. هنا des yaourts des petits suisses les gâteaux خلينا منهم. ثاني عجبوني هادو شريتهم الاولاد، الواحد ب 5500 شي 4. هانيكم. وعجبتني هادي 24000، هادي طيبي فيها في النار وتدخل لل four. هادو هما المشتريات تاعي تاع نهار اليوم. ودوك نخليكم تفرجوا فيديو صورت لكم بعض المقتطفات من هاد la supérette، يعني نتمنى ان شاء الله تزوروها parce que vraiment عنده des promos بزاف ملاح العائلات اللي حبوا يقضيو بزاف ويحطوا كيما انا. نخليكم مع الفيديو، فرجه ممتعة.